السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى اموركم تكون كلها بخير وعلى خير. مرحبا بكم في لاشين اللي هي ديالكم قبل ما تكون ديالي. دونك كنشكر كاع الناس اللي صيفطوا لي ميساجات واللي كيقولوا لي مبروك وتستاهلي ودي عرفتي دوك الكومونتيرات ديالكم الصراحه حمقوني بزاف بزاف بزاف، وكنشكركم. كنقول لكم الله يسهل عليكم ويعطيكم من ويتو في خاطركم. وبصراحه راكم نتوما اللي فنين ونتوما اللي غزالين ونتوما اللي كتستاهلوا كلشي. دونك ما غاديش نطول عليكم. كيف ما كتعرفوا الفيديوهات اللي كيكونوا بحال هكا ديال لي برودوي ولا ديال الادويه ولا ديال شي حاجه ما كنبغيش نديرهم طوال باش الناس يستافدوا منهم وما يبقاش الفيديو طويل غير هكا. دونك تحت الطلب ديالكم وصلوا لي كومونتيرات بزاف. اغلبيه كيسولوني كيقولوا لي شعرك طويل، شنو كديري شعرك طوال. دونك البنات انايا ما غادي نخبي لكم حتى شي حاجه، غادي نوريكم هذا الكومبريمي هذا اللي انا كنشرب، سميتو فانير بوست. هو كومبليمون اليمونتير. دونك فيه بزاف ديال الفيتامينات، بزاف. هانتوما فيه هنايا فيه هنا فيتامين او، فيه فيتامين بي 2، فيه فيتامين بي 3، فيه فيتامين بي 5، فيتامين بي 6، فيتامين بي 8، فيه بروتين، فيه سيل يعني الملحه، فيه الماتيير غراس، فيه الانرجي، فيه بزاف بزاف بزاف، فيه لو فير، فيه الزنك، فيه البروتين، فيه بزاف ديال الحوايج. دونك راه فيه بزاف الفيتامينات كيف ما كتشوفوا. دونك سميتو فانير بوست. الثمن ديالو نبدا به هو الاول كيدير 250 درهم. مي انا خداتو ليا خالتي في الصراحه، خداتو ليا من واحد الفارماسيان كاين في محل الرياض. يعني بالنسبه للناس ديال الرباط راه كيبيعوا ب 200 درهم فقط. هذا البرودوي هذا ما تلقاوهش في الباغا، كان في الباغا وما بقاش فيها. دونك ما بقاش كتبيعوا الباغا فارماسي ولا في لي فارماسيان. هذا انا جبتو لي خالتي ب 200 درهم، واخا من الفارماسيان جبتو لي ب 200 درهم. دونك من واحد لا فارماسي اخرى كاينه في فسله خديته ب 250 درهم. انا هذا باش تعرفت عليه، هاد الدبانجات هذا باش تعرفت عليها البنات. هذا خالتي كتجيها بحال التونيه، يعني بحال الثعلبه في واحد لابارتي في شعرها. كانت كتشرب فور كابول، كتاخذ تريتمون ديال 3 موا ديال فور كابول وكيتحيد ليها تماما. مي مع ستريس ستريس ديال الحياه وديال الخدمه وديال بزاف ديال الحوايج، فهي الاعصاب والستريس كيديروا ليها واحد لابارتي بحال هكا كتولي ليها بيضه وكتخوى من الشعر. دونك ملي مشينا ناخذ فور كابول اللي هي اصلا واعره بزاف والشعر كتنوضوا اكثريه الناس اللي عندهم التونيه. ملي مشينا ناخذوها لقيناها اون ريبتور، يعني ما كايناش. قالت لي واحد مولات الباغا الصراحه، قالت لي انا سولتها على فور كابول، قالت لي راه ما عنديش. مي قالت لي راه كاين واحد لو برودوي سميتو فانير بوست، راه كيتباع في لي فارماسيان، ما بقاش عندنا حنا في الباغا، راه زوين وكيعادل فور كابول. مي بصراحه خداتو خالتي ملي بدات كتاخذو قالت لي راه شعري كنحس فيه زعما ولا قوي ولا كيطول ليا دغيا، وديك البلاصه بدا كيعمر فيها الشعر. مي ابار ديك البلاصه يعني بدات عندها الخلفه هنايا نايضه تبارك الله، ولا شعرها قوي. دونك صافي قالت لي راه زوين. وهذا ديك ثلاثه بيجي قلت لها ناخذ بواط معايا، كانت ديجا كونسومات لا بواط الاولى اللي كنا خدينا من سلهنا. مي لا بواط الثانيه مشات قالت لي راه شوفي راه لقيتو هي ب 200 درهم. فدونك قلت لها جيبي لي معاك بواطه ملي ب 200 درهم غادي ناخذو. صافي بديت كنشربو في صراحه زوين، لا للضفيرات لا للشعر. هما هنا اصلا دايرين شوفو اند اونغل. دونك بجوج ليهم زوينين. انا دابا ضفيراتي قطعتهم الصراحه كانوا طوال وكيطول الضفار بزاف زعما. ملي طول ليا الضفار بزاف صافي قطعتهم. مهم بالنسبه هو شنو كيدير هذيك البلاصه اللي فيها التونيه، الناس اللي عندهم التونيه راه كيعمرها. بالنسبه لهاد الخلفات هادو البنات اللي هنايا هادو كيعمرهم. والصراحه هو كيديرونجيو شويه، يلاه كيبداو ينوضوا حيت هانتوما شفتوا. وانا راه كسوله، راه ما كنداوموش. يعني بحال مثلا هو خصك تشرب دو كومبريمي بار جور، يعني تشرب وحده مثلا في وسط الفطور وحده وسط كاسكروط ولا وسط الكوت اللي كدير ولا وسط العشاء ولا شوف شنو يعني نفرقوا بيناتهم. انا راه كناخذ دو كومبريمي وحده نهار نهار لا نهار كنشرب دو كومبريمي، يعني على حساب ما متبعاش مزيان. المهم جيت نشاركو معكم تحت الطلب ديال واحد المتتبعه ديالي اللي قالت لي ديري لنا شي وصفه لتطوال الشعر. شوفوا البنات انا نجيكم الصراحه شي الوصفات كيقويو وكيطولوا، مي راه كياخذوا واحد لونغ دوري، يعني راه واحد لا بيريود او موان ديال 3 موا وانتي كديري داك التريتمون يلا باش كيطول لك الشعر. دونك هادو لا، ملي كتاخذ هاد لي كومبليمون اليمونتير فراه دغيا كيطولوا لك الشعر
كيبينوا لك الريزولطا. الحوايج الطبيعيه انا ما قلتش لا خايبين، زوينين، مي راه ما كيعطيوش الريزولطا. شعر قصير ضعيف ما كيطواش خاوي فيه بزاف ديال الحوايج، راه هاد البرودوي هذا غزال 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 بزاف. وفي الصراحه جربوه على ضمانتي. بالنسبه تحتاجوا جوج ديال لي بواط. بالنسبه اللي عنده مثلا الشعر خفيف بزاف، هذا خذوا حتى 3 ديال البواطات، كل بواطه فيها 60 جيلول. صراحه انا ما كضرش في المعده، وهي انا نشربها قدامكم بعدا، لان كاين بزاف كيقول لي كديري بوبليسيتي. هذا ماشي بوبليسيتي، هادشي كنشريه بفلوسي، يعني ما كيعطيه لي حتى شي واحد. وبحال هاد لي مارك ما محتاجينش البوبليسيتي اصلا، لان الكاليتي ديالهم زوينه، ما محتاجينش بوبليسيتي. كيف ما تشوفوا انا شربت كومبريمي دابا، شربت كومبريمي دابا كيف ما كتشوفوا صافي. دونك غنعاود نشرب واحد اخر حتى الليل، لان انايا دابا يلاه هذا يعني شربتها ديال الصباح دابا. هادشي اللي كاين اصحاباتي الغزالات. انا جبت لكم شنو اللي مطول شعري، شنو اللي قواه، شنو اللي خلى فيه لا بريونس. بصراحه راه حتى الكوافوره اللي كتقطع ليا شعري راه قالت لي، مشيت قطعت لي بوانت وقالت لي راه شعرك تبارك الله دغيا طوال، شنو كديري له؟ فراه قلت لها راه شنو كنشرب وشنو كنشرب. دونك وباقي المره الجايه غنشارك معكم واحد الماسك اللي خطير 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 خطير، ماشي طبيعي. ماسك اللي هو يعني كيتباع في لي سوبر مارشي ولي غران سورفاس. مهم انا نقول لكم دابا باي باي، بسلامه عليكم. كنموت كنحماق عليكم، فيديو جا خفيف ظريف. اللي مازال ما تابوناش تابونا ويضغط على زر الجرس. كنموت عليكم كنحماق عليكم. باي باي.